الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم ما بعد، أيها الأحبة، حياكم الله هذه الليلة في المجلس الخامس في كتاب المناسك أو في باب المناسك، وسيكون بعد العشاء إن شاء الله المجلس السادس والأخير. أنبه على أمرين: ستمر عليكم ورقة كل واحد منكم يسجل اسمه فيها بعد العشاء إن شاء الله، يسجل اسمه كاملا فيها رباعي، ويسجل قدامها كم مجلس حضر، يكتب 4 6، ما يكتب 4 مجالس، 4 فقط، 6 5 إلى آخره. الموضوع الثاني، لأجل الوقت نعجل في بعض المسائل بإذن الله عز وجل في هذه الليلة، لن يكون فيها مثل ما كان في الدروس السابقة. انتهينا من طريقة الطواف، الآن ننتقل إلى السعي وأحكام السعي. طبعا عندنا السعي في العمرة والسعي في الحج. العمرة سواء كنت عمرة مفردة، الرجل راح يعتمر في رمضان مثلا، جزاك الله خير، أو عمرة التمتع، أو في الحج. نأخذ الحج، ما حكم السعي في الحج؟ اختلف العلماء فيه على 3 أقوال، قيل ركن وقيل واجب وقيل سنة. الذي يظهر لي والله أعلم أنه ركن، وإن كان جمع من أهل العلم ذهبوا إلى وجوبه. الشنقيطي في أضواء البيان يذهب إلى الركنية، ابن قدامة في المغني يرجح الوجوب، الأحناف يرجحون السنية. الأدلة: قال تعالى: إن الصفا والمروة من شعائر الله. إن الصفا والمروة من شعائر الله. وقلت لكم في درس سابق أنه لم تذكر شعائر الله في القرآن إلا في مسائل تتعلق بالحج، وكلمة شعائر تدل على العظمة، ولذلك قال الله تعالى في سورة الحج: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. عدم الجناح قد يفهم منه أحدكم أنه مباح. لا، عدم الجناح يدل على 3 أشياء: إما الإباحة أو الاستحباب أو الوجوب. كيف فهمت من لا جناح معناها الإباحة فقط؟ صحيح أنها في بدايتها تكون في الإباحة أو في أصلها، لكن قد تكون مستحبة وواجبة. ولذلك في القصر يقول: فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا. والقصر في السفر سنة عند الجمهور، وعند بعضهم واجب. فلا جناح لا تدل على الإباحة فقط، بل تحتمل الإباحة والاستحباب والوجوب، وإن كان في أصلها الإباحة. أن يطوف بهما، طبعا سيأتينا لماذا قال أن يطوف بهما ولم يقل ألا يطوف بهما. ولذلك قوله أن يطوف بهما دليل على أن الذي يحصل بين الصفا والمروة طواف. وعامة ألفاظ الحديث، أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم، أن النبي صلى الله عليه وسلم طاف بين الصفا والمروة، طاف. وحديث عائشة رضي الله عنها في ذلك واضح. فهو طواف، ولذلك التطوف يكون فيه دوران، أما الذهاب والإتيان هذا ليس من الطواف، يطوف يدور. فلو خرج قليلا عن منطقة ما بين الصفا والمروة فلا بأس. بقية الآية لا أخفيكم، أنا لي سنوات وسألت فيها مشايخ وناقشت وأخذت وعطيت، ما طلعت بينها بنتيجة، وهو قوله تعالى: ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. بعضهم يقول من تطوع خيرا بإطلاق، أي عبادة أو أي طاعة أو نحوها، فيقولون أي تطوع بخير فالله شاكر عليم. محتمل، لكن احتمال ضعيف. في احتمال أن من تطوع بالسعي بين الصفا والمروة ليس في عمرة ولا في حج فهو جائز.
لكن عامة العلماء على أن السعي بين الصفا والمروة لا يكون إلا في العمرة والإيش والحج، ما مثل الطواف. على كل حال الآية مشكلة. الدليل الثاني في حكم السعي، قال عروة: سألت عائشة فقلت لها: رأيت قول الله تعالى: إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت واعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، فوالله ما على أحد جناح ألا يطوف بالصفا والمروة. شوف ماذا يقول عروة، الآية تقول أن يطوف بهما، وعروة يقول ألا يطوف بهما. فهمت الفرق؟ وهذا الذي نبهته عائشة رضي الله عنها إليه، أنا فهم ألا يطوف بهما، والآية ما هي كذا. الآية فلا جناح عليه أن يطوف، ما هو ألا يطوف. فقالت: بئس ما قلت يا ابن أختي، إن هذه لو كانت كما أولتها عليه كانت لا جناح عليه ألا يطوف بهما، ولكنها أنزلت في الأنصار، كانوا قبل أن يسلموا يهلون لمناه الطاغية التي كانوا يعبدونها عند المشلل، فكان من أهل يتحرج أن يطوف بالصفا والمروة، فلما أسلموا سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، فقالوا: يا رسول الله، إنا كنا نتحرج أن نطوف بين الصفا والمروة، فأنزل الله: إن الصفا والمروة من شعائر الله. قالت عائشة: وقد سن، يعني عائشة ترى أنها سنة، وقد سن رسول الله صلى الله عليه وسلم الطواف بينهما، يعني عائشة رضي الله عنها ترى أنها سنة، وأن النبي صلى الله عليه وسلم سنه. نعم، فليس لأحد أن يترك الطواف بينهما. طيب ما كلامها الأخير ينقض الأول، فما معنى سن؟ أيها عبد الرحمن؟ شرع. أحسنت. فسن هنا بمعنى شرع، بدلالة باقي الحديث: فليس لأحد أن يترك الطواف بينهما. وعائشة رضي الله عنها عندما قالت: أيرجع نساؤك بنسكين وأرجع أنا بنسك واحد؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: طوافك بالبيت وبين الصفا والمروة يكفيك، في رواية يجزيك عن حجك وعمرتك. ايش تفهم الحديث؟ يكفي يعني انها ركن، لان يجزيك يعني معناها انها لا بد منها، لا يحصل الاجزاء في الحج والعمره الا بالسعي بين الصفا والمروه. حديث حبيبه بنت ابي تجراه في مسند الامام احمد، قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم وهو يسعى في بطن الوادي: أيها الناس، إن الله كتب عليكم السعي فاسعوا. فقوله كتب تدل على الوجوب، وفاسعوا تدل أيضا على الوجوب. فمجموع هذه الأدلة يظهر والله أعلم بالركنية، لكن مذهب من قال بالوجوب وجيه جدا، له وجه. نعم. فيبقى أن الأقرب الركنية. طيب، المسألة التي تليها: ما حكم الترتيب في السعي؟ ايش الترتيب؟ أولا أن يبدأ بالصفا ويختم بالمروة، هذا شرط عند الجمهور، ولذلك لو بدأ بالمروة فهل يحتسب الشوط الأول؟ لا، الشوط الأول يبدأ من فين؟ من الصفا، فيبدأ بالصفا ويختم بالمروة. الدليل: قال: ثم خرج من الباب إلى الصفا، فلما دنا من الصفا، إذا قربت من الصفا ماذا تقول؟ إن الصفا والمروة من شعائر الله. أبدأ بما بدأ الله به، هذا ما فعله النبي صلى الله عليه وسلم. أحب أن أنبه على مسألة، وهي كثير من الحجاج تسمعهم يمشون، ومكتوب حتى في كتاب الأدعية الصغير هذا: إن الصفا والمروة من شعائر الله، والناس يرددون وراك: فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. ما هو صحيح. النبي صلى الله عليه وسلم ما قال إلا إن الصفا والمروة من شعائر الله بس، ما تزيد عليها. فمن حج أو اعتمر هذا حكم شرعي، ما هو ذكر. النبي صلى الله عليه وسلم جعله ذكرا، فتقول إن الصفا والمروة من شعائر الله، نقطة. أبدأ بما بدأ الله به. فبدأ النبي صلى الله عليه وسلم بالصفا فرقي عليه حتى رأى البيت فاستقبل القبلة، فوحد الله وكبر وقال: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير، لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده هزم الأحزاب وحده. ثم دعا بين ذلك، قال مثل هذا 3 مرات. كيف؟ يقول الدعاء الذكر هذا الذي أمامكم: لا إله إلا الله، الله أكبر، وهو رافع يده هكذا بهذا الشكل ومستقبل القبلة.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلى آخر الذكر، ثم يدعو، ثم يرجع يعيده، ثم يدعو، ثم يرجع يعيده ويمشي. وهذا ما قرره النووي في المجموع. وطبعا فيه من قال يدعو فيصير 3 كما في الحديث، لكن يظهر والله أعلم أن الذكر قاله 3 مرات والدعاء بينها. وكما قلت لكم يرفع يديه عند الدعاء كاستطعام المسكين، كما في البيهقي قال كاستطعام المسكين هكذا. السعي بين الميلين الأخضرين. الآن الناس يسعون على البلاط بين الميلين الأخضرين، الخطين الأخضرين. هذان الخطان الأخضران هما الوادي. ما كان في ذاك الزمن وادي، جاء ما كان هناك بلاط، جاء البلاط بعد ذلك في منطقة الوادي. لماذا؟ في حديث نسوة من بني عبد الدار: حتى إذا بلغ زقاق بني فلان سعى، حتى إذا انصبت قدماه بطن الوادي سعى، حتى إذا انتهى من الوادي مشى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يقطع الأبطح منطقة البطحة الوادي، لا يقطع الأبطح إلا شدا. وحديث حبيبة بنت أبي تجراه الذي في مسند الإمام أحمد: إن الله كان يسعى في الوادي حتى تنكشف ركبتاه والإزار يدور على بطنه، وهو يقول: أيها الناس إن الله كتب عليكم السعي فاسعوا. سمعته حبيبة بنت أبي تجراه. هل تسعى المرأة؟ خلونا نشوف هل تسعى المرأة ولا ما تسعى. أولا اقتداء بهاجر، فأصلا السعي بين الصفا والمروة من هاجر، وهذا ما قرره ابن عباس كما في صحيح البخاري أن السعي أتت به هاجر عندما كانت تبحث عن الماء، فسعت بين الصفا والمروة تنتظر صوتا، وكانت تمشي وتسعى في الوادي 7 مرات. وحديث حبيبة: أيها الناس إن الله كتب عليكم السعي فاسعوا، يا عام يشمل من؟ الرجال والنساء، فالأدلة كلها تصب في ذلك. والنبي صلى الله عليه وسلم كما في سنن أبي داود يقول: النساء شقائق الرجال. إذن المرأة تسعى في منطقة ما بين الميلين الأخضرين. ايش رايكم؟ ناخذ 2 فقط. أنت نقل الإجماع فيها. أيها سيد. ولا أحد من الصحابة. ما هو الآن خلاص عندي نص عام، هل نترك النص العام لأجل هذا؟ لا، عندي نص عام. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: أيها الناس رجال ونساء كتب الله عليكم السعي فاسعوا، تسعى. لا هو الإجماع. ذكر ابن المنذر الإجماع على أن المرأة لا تسعى. هل عندنا مستند عليه؟ والله أنا ما عندي مستند، إلا أن يستدل بالفتنة، أن المرأة قد في سعيها تفتن ليش؟ الرجال، محتمل. هل ذهاب سعيه ورجوع سعيه من الصفا إلى المروة شوط، ومن المروة إلى الصفا شوط، صارت شوطين، ولا كلها من الصفا إلى الصفا شوط؟ قيل الشوط من الصفا إلى الصفا، وهو قول ضعيف قال به بعض الشافعية وابن جرير. والصواب لا، من الصفا إلى المروة شوط، ومن المروة إلى الصفا شوط، يعني تصير 3 أشواط وإيش ونص، على حساب بن جرير، على حساب بن جرير الطبري تصير 3 أشواط ونصف. طيب ايش الدليل يا مشايخ؟ ما الدليل على أن نريد أن نرد على ابن جرير الطبري وابن حزم وبعض الشافعية قالوا هذا القول؟ أيوة أنت. جميل، يبدأ بالصفا وينتهي عند الصفا. ببدأ من عند الصفا وارجع عند الصفا. ما فهمت. أبدأ بما بدأ الله به، بدأ بالصفا وبيرجع ويوقف عند الصفا، هذا الشوط الأول. لا ما يصلح الدليل ذا. نعم. ها؟ أيوة شو فعل النبي صلى الله عليه وسلم اللي رواه؟ هذه المشكلة. أيوة أنت آخر واحد. عادي، هذا اللي يقولونه أصلا، يقولون 14 7 أشواط كلها من الصفا إلى الصفا 7 أشواط، ما عندهم مشكلة في هذه. لا أنا وجدت حديثا في ذلك،
حتى يذكر فعل النبي صلى الله عليه وسلم حتى إذا كان آخر طوافه على المروة. هذه الرواية حتى إذا كان آخر طوافه على المروة. وفي رواية حتى إذا كان السابع على المروة، يعني الشوط السابع على المروة، فلن يكون على المروة بناء على مذهب بعض الشافعية وابن جرير. وقف النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا أيها الناس لو استقبلت من أمري ما استدبرت لم أسق الهدي ولا جعلتها عمرة. هذا الحديث يدل على ماذا؟ على أن النبي صلى الله عليه وسلم ختم على ماذا؟ على المروة. وكيف يختم على المروة؟ على مذهب ابن جرير والشافعية. هل يصح السعي قبل الطواف؟ امرأة قبل أن تصل الحرم، قبل أن تدخل الحرم، حاضت، هي حاجة إفراد أو قران، جاتها الدورة، حاضت. طيب، فأهلها بيطوفون طواف القدوم ويسعون سعي الحج. قالت: ما دام طواف القدوم سقط عني، تدرون، أسعى سعي الحج علشان إذا جاء يوم العيد فقط يصير علي طواف. فسعت. فهل يصح سعيها أم لا يصح؟ أيوة أنت ها؟ لعائشة: افعلي ما يفعل الحاج غير أن لا تطوفي بالبيت. طيب، أيوة تفضل. كما سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن فعل قدر الله قال: افعل ولا حرج، وسعينا عمل الحج فتفعل ولا حرج. أحسنت. طيب، على كل حال المذاهب الأربعة، الأحناف والمالكية والشافعية والحنابلة، يقولون لا سعي إلا بعد طواف، لا سعي إلا بعد طواف. وهذا ديدن النبي صلى الله عليه وسلم وفعله، يطوف ثم يسعى. ولم يأتي ولا حديث واحد النبي صلى الله عليه وسلم سعى قبل الطواف، ولا الصحابة. حتى عائشة كما ذكر صاحبكم ليس بصحيح، هي لم تطف ولم تسعى، إنما ذهبت على طول على منى، يعني ذهبت إلى الأبطح ثم منى. فلا سعي إلا بعد الطواف. طبعا هذه تسوي لنا مشكلة كبيرة بعدين يعني. لكن عندنا الدليل ذكرها أخونا، اللي هو النبي صلى الله عليه وآله وسلم يوم العيد سئل: سعيت قبل أن أطوف؟ قال: اسعى ولا حرج. سعيت قبل أن أطوف، قال: اسعى ولا حرج. فما سئل في ذلك اليوم عن شيء قدمه أو أخره إلا قال: افعل ولا حرج. قد يستدل به على ماذا؟ على أن السعي يجوز قبل ليش؟ قبل الطواف. هنا سعيت قبل أن أطوف. فعلى ماذا تأوله الأئمة الأربعة؟ تأولوه على أن هذا الرجل قد طاف القدوم، لكن سعيت قبل أن أطوف في يوم الإفاضة. طبعا عامة الصحابة جاءوا مع النبي صلى الله عليه وسلم من المدينة ومن غيرها وطافوا القدوم وانتظروا حتى ذهبوا إلى منى، فدل على أن هذا الرجل اللي سأله قد طاف القدوم، لأن الوحيد اللي ما طاف القدوم هو عروة بن ضرس الطائي فقط، ما في غيره. فقد طاف القدوم، فاكتفى بالقدوم عن أن يسعى قبل أن يطوف. طبعا عطاء بن أبي رباح يرى بأن السعي قبل الطواف جائز، لكن يظهر الله أعلم ما عليه المذاهب الأربعة وعامة فقهاء المذاهب أنه لا سعي قبل الطواف. وبناء عليه إذا أراد واحد مشى من هنا يوم عرفة، وصل عرفة ثم نزل مزدلفة منى، جاء يوم العيد يلا روح طوف الإفاضة، قال: لا بأخرها لما جيت أوادع. كيف نسوي معه؟ لا سعي إلا بعد طواف. هل نقول له اسعى ثم طف واذهب؟ لا، نقول له طف ثم اسعى ثم ارجع طف الوداع، حتى يكون آخر عهدك بإيش؟ بالبيت. ولذلك لابد من طوافين، الحج لابد من طوافين، ما ينقص عن طوافين. طيب، هل الأفضل للمتمتع التقصير أو الحلق؟ في العمرة طبعا أخذنا أمس، ها؟ لا، شوف السؤال هذا ما هذا محله، ننتقل اللي بعده. إلا هذا محله. هل أفضل المتمتع في عمرته، أضيفه في عمرته، التقصير أو الحلق؟
الأفضل التقصير. وإن كنت تتجاذبني هذه المسألة من زمن، هل التقصير في العمرة واجب ولا سنة؟ بصراحة من داخلي أرتاح أنها واجب، ما تحلق، لكن ما استطعت، وجدت المذاهب والنقاش فيها يطول يعني. ليه؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم في حديث جابر اللي أمامكم قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم لأصحابه: أحلوا من إحرامكم بطواف البيت وبين الصفا والمروة وقصروا، فأمرهم بالتقصير ولم يأمرهم بالإيش؟ بالحلق. ثم أقيموا حلالا حتى إذا كان يوم التروية فأهلوا بالحج واجعلوا التي قدمتم بها متعة، يعني تمتع. لذلك الأفضل والأحوط قصر، حتى لو أنك اعتمرت في شهر 10 وبتنتظر الحج إلى شهر 12 أيضا قصر. أي الحل الذي يكون بعد التحلل من عمرة التمتع؟ الحل كله، حتى النساء يستطيع أن يجامع ويأكل ويلمس الطيب ويلبس الثياب وإلى آخره. المسألة التي تليها: أين يذهب الحجاج بعد العمرة وقبل يوم التروية؟ يعني أنت وصلت يوم 4 يوم 3، النبي صلى الله عليه وسلم وصل مبكرا إلى يوم أظن 5 أو 4 أظن 5، وصل هناك مكة واعتمر وطاف النبي صلى الله عليه وسلم وسعى، ثم خرج إلى أي مكان، ما راح للمنى، منى مجي إلى يوم 8، ذهب إلى الأبطح. طبعا الأبطح من خلال تأملي في بعض الآثار يظهر والله أعلم، شفت لما تنزل من عند الجمرات الثلاث كأنك رايح بتروح للحرم، فتنزل نزلة كذا طويلة ويصير قدامك أسواق بن داود، هذيك المنطقة أظنها هذيك الأبطح، في المنطقة هذه يعني حاولت أني أتلمس أين مكانها، أتوقع أن هذا. فنزل النبي صلى الله عليه وآله وسلم وجلس هناك حتى يوم 8. في اليوم 8 بعد أن أذن الظهر طلع إلى منى. طبعا منى تكون قريبة جدا، ومسجد الخيف أيضا قريب، النبي صلى الله عليه وسلم سكن عند مسجد الخيف. متى يهلون بالحج؟ أما المكان، خلوا الزمان شوية، أما المكان فمن الأبطح. طبعا أنا أتكلم في المتمتع، المفرد القارن إحرامه عليه ما قد فسخه له من يوم 5 والإحرام عليه ما فسخ ولا بفسخ له يوم العيد. انتهينا من المفرد القارن، بقي بس عندنا المتمتع. المتمتع من أين يحرم؟ من الأبطح. طيب أنت والله ما بتسكن في الأبطح، صعبة، ما في مكان، وصحيح ما في مكان، وبتسكن في العزيزية، راح اسكن في العزيزية وانتظر إلى يوم التروية وأحرم بالإيش؟ بالحج من السكن الذي أنت فيه. لا تتكلف أن تذهب حتى تحرم من الأبطح، لا، من المكان الذي أنت فيه. ها؟ أو في منى تحرم من منى، يعني مثلا واحد يوصل ليلة 7 وأصبح 8، خاصة مع الزحام الشديد وإدارة الحملات فيها صعوبة، فلا بأس إن شاء الله. جزاك الله خير. أسمع صوت. شو يقول؟ ما يخرج الحرم. لا، الأفضل ما يخرج. لو خرج مثلا ذهب إلى الطائف إلى هذه مشكلة. تعرفون إلى المشكلة؟ يعني واحد مثلا أحرم يوم 1/12 واعتمر وتحلل، خلاص يوم 4/12 انعزم في الطائف عشاء، راح الرجال وتعشى وهو لابس ثيابه شفتوا، وراح تعشى وسمر مع الجماعة إلى الساعة 12 وحده، وقال يلا خلاص بروح المكة، وجاء نازل من عند الميقات، سواء ميقات السيل الكبير أو وادي محرم اللي هو محاذي، ونزل من هناك ونازل يروح فين؟ مكة، يريد إيش؟ الحج. يحرم ولا ما يحرم؟ أبغى هذا الجواب. يوم 4 ترى. شو عندكم من جواب؟ خلاص يحرم لأنه يريد الحج. مشكلة، مسألة مشكلة جدا، لذلك يحتاط نفسه يبقى في الحرم. إنه نزل مر بالميقات يريد الحج لازم يحرم، ولا يقول لا وليش أحرم الآن؟ أنا ما أبغى أحرم الآن، أنا بقعد من يوم 4
بقعد 4 و5 و6 و7 و8 يوم 8 بحرم بالحج. بس نقول وانت نازل تريد فين؟ قال اريد مكة. ايش تبغى في مكة؟ قال ابغى حج. يريد الحج ولا ما يريد الحج؟ يحرم بيبقى بحرام الى يوم العيد. ايش مصيبة؟ عشان لو ارسلها لذاك سفر يكون احسن. طيب ها؟ لا اهم شيء ما يتعدى الموقيت. جدة ما هي ميقات لا بأس، لكن الأفضل أن لا يخرج، الأحوط. بعض أهل العلم يقول لا لازم يخرج، لأن عندي مسألة أصعب شوية، خلوني أعطيكم إياها. واحد أحرم بالعمرة التمتع، طاف وسعى وتحلل التحلل الكامل، تمتع، هو جاي متمتع ناوي عمرة التمتع، وبعدين صار له ظرف في الديرة هنا، في مشكلة، صار حادث على واحد من الأولاد أو شيء، صار ما مات الولد لكن تكسر، يلا عشان نخفف عليكم في الإجابة، يصيب بعض الإصابات، صوروها له وشاف ولده وكل شيء، قال لا بمشي ما عاد بحج، ورجع الديرة، ولا مات واحد من أقاربه وبيرجع الديرة، خلاص هل عليه شيء؟ ما قد أهل بالحج. ما قد أهل بالحج وقد هو متحلل ما عنده مشكلة، هو حج وعمرة، لا عمرته تمتع الآن، عمرة تمتع. إيش الحل؟ هات. كان شيخنا بالنسبة إذا قال لبيك اللهم وعمرتك تمتع بهاي الحج هذا بإشكال، لكن إذا أنه أهل بالعمرة فقط. أيوه وهو ناوي التمتع، طيب ما هو قالها ولا نواها؟ ما هي نفس المشكلة. هو نواها لكن لم يجزم على الفعل بعد. إذن يجوز، يعني يجوز أنه يترك الحج ويرجع للديرة عشان ولد عمه توفى ولا عمه ولا خالته، مشكلة. طيب أنا يظهر لي يعود عادي، يلغي الحج ويرجع. طيب طنت في راسه كذا، اعتمر على أنها متمتع، طاف سعى قصر لبس ثيابه، جالس هناك في الحرم، قال أقول لك قد حجيت خير، يلا ارجع الديرة، ما في أي سبب، يأثم ولا ما يأثم؟ تحلل كامل، ليش أجبره؟ ليش ألزمه؟ أنت يمشي عادي، بس هو فات الخير، فات خير الحج بس، صح ولا لا؟ طيب مثلا على كل حال أظن ابن حزم ذكر عليها الإجماع، بس أنا قديم العهد بهذه المسألة، لكنها جاءت في ذهني، طنت في ذهني، فأخبرتكم أن إذا طنت في ذهنك كنت تطوف وتقول بانسحب، ما في انسحاب. ليه؟ طيب لو كنت مفرد، خليني أعطيكم مشكلة، الآن أنا مفرد، طفت وسعيت سعي الحج، النبي صلى الله عليه وسلم أمر المفردين أن يتمتعوا، أن يتحللوا، جاءت عندي مشكلة في البيت، تضارب الأولاد، واحد منهم فقع رأس الثاني، ما أدري إيش، مشاكل، حادث سيارة، مريض، لازم أرجع، خلاص بتحايل، بحولها تمتع، أتحلل وارجع الديرة، ينفع؟ شفت الورطة؟ أتوقع أن حكى الإجماع على أنه إذا تحلل الإنسان من العمرة عمرة التمتع فليس عليه شيء، فليس ولا يلزم بأنه يحرم بالحج. المسألة الثانية، متى يهل في يوم التروية بالحج؟ أنا أتكلم المتمتع بس، طبعا فيها خلاف، والذي يظهر لي والله أعلم أنه يهل بها في العشي، الساعة 4 الساعة 5 كذا يهل، وهذا ثبت عن 4 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ولا يعرف لهم مخالف، وكلهم سووها فين؟ في حجة الوداع مع النبي صلى الله عليه وسلم. الحديث الأول حديث جابر: فلما كان يوم التروية توجهوا إلى منى فأهلوا بالحج، وركب رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى به، أي بمنى، الظهر والعصر والمغرب والعشاء والفجر. هذا النبي صلى الله عليه وسلم، خلاص. حديث ابن عباس: ثم أمرنا عشية التروية أن نهل بالحج، رواه البخاري. في العشية الغالب فيها العصر، قبل، أهم شيء قبل المغرب، يعني تبغى الله الساعة 6 سوها، وتعتبر طبقت السنة في يوم التروية. وحديث عبد الله مولى أسماء بنت أبي بكر أنه كان يسمع أسماء تقول: كلما مرت بالحجون صلى الله على محمد، لقد نزلنا معه ها هنا ونحن يومئذ خفاف،
قليل ظهرنا قليلة أزوادنا، فاعتمرت أنا وأختي عائشة والزبير وفلان وفلان، فلما مسحنا البيت أحللنا متمتعين. أيوة. ثم أهللنا من العشي بالحج، كان في العشي. وثبت عن أبي سعيد الخدري وجابر. فالذي يظهر الله أعلم أنه ليس ضحى يوم التروية، إنما في العشي. هذا مذهب بعض المالكية. نعم. العشي لغة لا يطلق عليه من بعد الظهر. إيه، معك من بعد الظهر إلى أن تغرب الشمس، لكن أفضله حقيقة العشي اللي هو العصر. لبس بالإحرام الظهر عشان وبعدين يمكن هو حر. السنة طبقها أنها مثلا أنت رحت العرفة يوم منى يوم 7، علشان تهيئ نفسك وترتب مكانك في منى، وجلست إلى يوم التروية، فتريد أنك تحرم، نقول لك أحرم بعد الظهر، وصل الظهر وأنت محرم. ولو أحرمت في العصر ما في مشكلة، لأنك صليت الظهر منى خلاص. أنا عادة أحرم الساعة 5 قريب منها، حتى كثير من الحجاج يقول قاهرنا أنت بثيابك والناس كلهم محرمين. تفضل يا شيخ. هذا حديث جابر صح؟ حديث جابر أنهم أهلوا قبل الظهر صح؟ وصلوا إلى منى وصلوا الظهر صح؟ طيب ايش رايك جابر في مسند الإمام أحمد بسند صحيح كالشمس يقول أهللت في عشية يوم التروية، نفسه جابر. فإذا استطعت الجمع بين الحديثين أسلم لك. ما حكم المبيت بمنى ليلة 9 من ذي الحجة؟ الحكم سنة للإجماع. حديث عبد الرحمن بن يعمر الديلي أنه قال: من أدرك عرفة قبل طلوع الفجر ليلة جمع فقد تم حجه. حديث عروة بن المضرس الطائي: من صلى صلاتنا هذه وقد وقف قبل ذلك بعرفة ليلا أو نهارا فقد تم حجه وقضى تفثه. ما ذكر منى، فدل على أن منى إيش؟ سنة. فالمبيت بمنى ليلة 9 سنة. الصلاة بمنى ركعتان بلا جمع، يعني الرباعية تصلى ركعتين. لكن هل المقيم بمكة يقصر الصلاة أو يتم؟ يعني رجل من أهل مكة وهو في إحدى الحملات في منى، وفي نفس الحملة هو نفسه في عرفة، وهو نفسه في مزدلفة، هل يقصر ولا يتم؟ أنا ننظر الآن إلى مناط الحكم. هل مناط الحكم مناط القصر في الحج هل هو السفر أو الحج؟ فإن قلتم الحج فهو نسك، إن قلتم السفر فأهل مكة ليسوا مسافرين، إن قلتم السفر فأهل مكة يتمون. عرفة ما بينه وبين العوالي ولا كيلو. وإن قلتم النسك فأهل مكة يقصرون. فيش ترتاحون ليش تشوفون أنتم؟ يظهر الله أعلم ما هو نسك، سفر، لأن القصر يتعلق بالصلاة ما يتعلق بالحج، ليس من إنساك الحج وخصائص الحج. فلذلك أهل مكة يتمون. ها؟ ما ثبت شيء، ما في ذاك الدليل الصريح أن أهل مكة كانوا يقصرون في منى وعرفة ومزدلفة، ما كان فيه. بل الأوضح أنهم كانوا يتمون، حتى أن عثمان كان له زوجة في مكة، فكان عثمان إذا حج في عهده كان يصلي في منى 4، حتى قال ابن مسعود: ليت لنا من 4 ركعتان صحيح متقبلتان. نعم. ما أدري والله ما أقدر، أما هذه أوقف، اسمح لي ما أعرف. أحكام عرفة. متى يسير إلى عرفات؟ أغلب الحجاج في هذا الزمن يمشون في الليل، تجيك الحملات يلا الساعة 12 يلا على منى عرفة. طبعا كحل إداري، إي والله أنا حل إداري. تخيل الناس كلهم خارجين الصباح، واللي منا جرب أنه يذهب إلى عرفة في الصباح. يا شيخ مرة وصلنا الساعة 1 وناس وصلوا الساعة 3 وناس وصلونا 5، قاعدين في الباص طول الفترة ما لقيوا الخيار. وتعرفون عرفة صعبة، ما هي زي منى بتمشي أمورك، عرفة لا.
لازم تذهب إلى خيمتك وتريح وتنظف وتغتسل وتتبرد ثم تتغدى ثم تدعو. فيعانون، فبدأوا في الحلول، يبدأون من مغرب ليلة عرفة يلا على عرفة. فإذا ذهبت في تلك الفترة فاذهب على أنه نوع من أنواع الترتيب الإداري، أما أنه سنة فهي بدعة كما قال النووي، سترون الآن. طيب متى السنة ينطلق إلى عرفة؟ بعد طلوع الشمس. قلت يسير بعد طلوع الشمس من يوم 9 من ذي الحجة، الحديث جابر، ثم مكث قليلا حتى طلعت الشمس، وأمر بقبة من شعر تضرب له بنمرة. نمرة قبل عرفة، ما دخل عرفة النبي صلى الله عليه وسلم، ترى ما دخل عرفة إلا الساعة يمكن 1:30. فسار رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا تشك قريش إلا أنه واقف عند المشعر الحرام كما كانت قريش تصنع في الجاهلية. فأجاز صلى الله عليه وآله وسلم حتى أتى عرفة فوجد القبة قد ضربت له بنمرة فنزل بها، رواه مسلم. إذن هنا النبي صلى الله عليه وسلم متى انطلق؟ بعد طلوع الشمس. فإذا أردت أنت مثلا أنت شاب وقوي وتعرف مكانك في عرفة، أردت أنك تنطلق تطبق السنة، تنتظر إلى الساعة 8، الساعة 7 8 9 واذهب إلى عرفة في هذا الوقت. أما تذهب بعض الناس يقول لا احنا لا نبغى نطبق السنة ويذهبون بعد الفجر، يقول لا بعد الفجر لا، بعد طلوع الشمس تبدأ تتحرك. هذه هي السنة. إذا وصل عرفة، أول ما توصل عرفة هناك جلست في عرفة، حاول أنك الساعة 9 الساعة 10 كذا تغتسل. الاغتسال ورد في حديث في سنن ماجه بسند ضعيف. في أي مكان يكون مقامه قبل الزوال يوم عرفة، يعني في الصباح، من صباح إلى أن يصلي الظهر والعصر. قال النووي في المجموع: وأما ما يفعله معظم الناس في هذه الأزمان من دخولهم أرض عرفات قبل وقت الوقوف فخطأ وبدعة ومنافذة للسنة. طبعا إذا مشينا كلام الإمام النووي في اعتباره أنك أنت ذهبت على أن السنة أنك تكون في عرفة، كلام النووي صحيح ما في مشكلة، لكن كترتيب إداري خلاص خرجنا من المشكلة. واضح الآن؟ ما الدعاء الذي يقول عند التوجه إلى عرفة؟ يكثر من التلبية لبيك اللهم لبيك، أو من الذكر لا إله إلا الله سبحان الله الحمد لله والله أكبر ونحوها من التلبية والذكر. والدليل حديث أنس قال محمد بن بكر الثقفي: سألت أنسا ونحن غاديان من منى إلى عرفات عن التلبية كيف كنتم تصنعون مع النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال: كان يلبي الملبي لا ينكر عليه أي النبي صلى الله عليه وسلم، وتحتمل لا ينكر عليه، ويكبر المكبر لا ينكر عليه، أظنها لا ينكر عليه. وحفظت لما كنت أحفظ في البخاري حفظته على لا ينكر عليه، فلا أدري إيش الصواب، أظنها لا ينكر عليه. وفي رواية من الملبي ومن المكبر. طيب، أين يقف من عرفة؟ عرفة كبيرة جدا، يقال أن عرفة يمكن أن تحمل 7 مليون حاج عادي، واسعة جدا عرفة، إلى جبل النعمان، من الطريق إلى جبل النعمان، جبل كبير ترونه هناك. بسم الله. وهناك يعني والمعهد الحرم يقول أن منى تتسع 700,000 بس، فمنى صغيرة بجانب عرفة، منى صغيرة. أما حدود مزدلفة ففيه الحدود المعاصرة الآن التي عملتها التي قام بها بعض العلماء مثل الشيخ عبد الله البسام وغيره، ورتبوها على الموجود الآن. فمزدلفة بينه وبين عرفة مساحة عدة كيلوات. وفيه أحد الأساتذة في جامعة أم القرى له بحث اسمه عبد العزيز الحميدي، له بحث في تحقيق حدود مزدلفة. يقول حدود مزدلفة من وادي عرنة إلى وادي محسر، كل هذه مزدلفة. طبعا مزدلفة كذا أكبر من عرفة، يعني عرفة
ثم وادي عرنة الصغير الكبير هذا، ثم بعد وادي عرنة مباشرة تبدأ مزدلفة إلى وادي محسر وهو اللي فوق كبري الملك فيصل، ثم بعد وادي محسر مباشرة تأتي منى. فكانت الثلاث المشاعر متلاصقة. ونقل كلام ابن القيم في زاد المعاد ونقل كلام ابن قدامة في المغني أن مزدلفة كبيرة، ولذلك مجرد أنك تعدي وادي عرنة دخلت مزدلفة، فما تتكلف تروح للكهرباء هناك. طبعا إلى الآن هذا البحث لم يعتمد، فلازلنا نبقى على العمل بالإيش؟ بالخطوط السابقة والحدود السابقة. نأتي إلى حدود عرفة. عرفة كلها موقف ولا فرق، إن وقفت عند المسجد ولا وقفت عند الجبل أو وقفت في أي مكان من عرفة فأنت في عرفة. قول صلى الله عليه وسلم: نحرتها هنا ومنى كلها منحر فانحروا في رحالكم، في رواية مكة كلها منحر. ووقفت هنا وعرفة كلها موقف، ووقفت هنا وجمع كلها موقف. طيب، وقت الوقوف بعد الزوال من يوم 9 إلى فجر يوم النحر. وقت الوقوف معك من الزوال إلى فجر يوم النحر. طبعا جمهور العلماء على هذا، الحنابلة لا، يطولونها، يبدون من طلوع الفجر يوم 9 إلى طلوع الفجر يوم النحر. طيب، المسألة التي تليها هذه مسألة مهمة. من وقف بعرفة قبل الزوال ودفع منها قبل الزوال. واحد جاء الساعة 7 وجلس إلى الساعة 12 الظهر، قبل يأذن نزل إلى مزدلفة، حجه باطل، لأنه ما وقف في زمان عرفة. زمان عرفة ما يبدأ إلا بعد الزوال. ما يشملها يا شيخ ساعة بالليل والنهار. أيوة، لكن جاء فعلا النبي صلى الله عليه وسلم يقيدها، وإلا لو قلنا ساعة من الليل أو نهار خلاص يوقف يوم 8 يجوز؟ لا، ساعة من الليل أو نهار ما هي نفسها. فدل على أن وقت الوقوف بعرفة بعد الزوال، يبدأ إلى فجر يوم النحر. خلاص ما دام وقف ولو دخل في عرفة لو متر واحد قبل أذان الفجر بدقيقة حاج. لا خلاص تسقط مزدلفة تبعا، هذه يسمونها بدلالة الإشارة. بسم الله. أجمع العلماء على أن الحجاج إذا غلطوا فوقفوا في العاشر من ذي الحجة وهم جمع كثير على العادة أجزاءهم. إذا وقف 200,000 300,000 معقولة، لكن فيه 13 واحد 2 حريم وطفل وقفوا يوم 10 وقالوا نحسب أنه يوم 9. طب وين الحجاج 2 مليون؟ واضح أنكم غلطانين، صح ولا لا؟ هؤلاء يحجون باطل. من جمع في وقوف عرفة بين الليل والنهار بعد الزوال. من جمع في وقوف عرفة بين الليل والنهار بعد الزوال، هذا هو الوقوف التام، أن تجمع بين الليل والنهار في الوقوف بعرفة. فتحضر في النهار مثلا لو جيت الساعة 5 إلى أن غربت الشمس، بعد ما غربت بربع ساعة مشيت إلى مزدلفة، حجك تام. من وقف بعد الزوال ودفع قبل غروب الشمس، أيوة هذه مشكلة. كثير من الحجاج بالآلاف، طبعا الدولة تجعل الجهات الأمنية ممنوع ويروحون يقفلون الطرق، ولا تتحرك سيارة إلا بعد غياب قرص الشمس. إذا غاب قرص الشمس أعطوهم إشارة يمشون. تعرف ايش اللي يحصل؟ يجون كل الحجاج يمشون على أقدامهم ويروحون، وهذه مشكلة. هذه مشكلة. فما الحكم فيهم؟ ما الحكم في من وقف بعد الزوال من الساعة، جاء الساعة 9 الصباح وجلس إلى قبل تغرب الشمس بربع ساعة وخرج من عرفة؟ خرج من عرفة. أحيانا إحنا نتهيأ ونمشي قبل غروب الشمس بساعة، لكن ما نوصل الخروج من عرفة إلا قد غربت الشمس، أنت لازلت داخل عرفة، صح ولا لا؟ هذه ما فيها مشكلة. المشكلة أنه خرج من عرفة قبل أن تزول الشمس، نزل في وادي عرنة على أقدامه، إنه وادي عرنة وادي كبير، فنزل في الوادي قبل أن تغرب الشمس. بعد ما نزل وأصبح في الوادي غربت الشمس. الجواب حجه صحيح، لكن هل عليه دم؟ طبعا المالكية يرون ما عليه دم. ليه؟ الحديث عروة بن ضريس الطائي قال: وما وقف قبل ذلك بعرفة ليلا أو
نهارا فقد تم حجه وقضى تفثه. قال أو، والأول التخيير فلا بأس. ويظهر الله أعلم أن إيش؟ أن عليه دم لأنه ترك أنقص الوقوف بعرفة. طيب ليش قال في الحديث ليلا أو نهارا؟ لو قال ليلا ونهارا فمن جاء في الليل إلى عرفة عليه دم، فناسب أن يقول أو. نعم. المسألة التي تليها. لا ما قلت، قل لا هذا لازم للمذهب. يعني رجل الآن الحديث ايش يقول؟ من وقد وقف قبل ذلك بعرفة ليلا أو نهارا. طيب لو قال ليلا ونهارا يصير اللي يجي في الليل يصير عليه دم لأنه ما وقف في النهار، فناسب أن يقول ليلا أو نهارا. طيب المسألة التي تليها. من وقف بعد غروب الشمس وقبل طلوع فجر يوم النحر وصل إلى عرفة الساعة 12 في الليل. بعض الناس ما عندهم تصاريح، هذا قبل سنوات، قبل أن تأتينا جائحة كورونا، كانوا يحجون بدون تصريح، ثم يمسكونهم يمنعونهم إلى الساعة 1 الساعة 2 في الليل، فكوهم جوك سعي يجرون حتى يدخلون إيش؟ عرفة على أقدامهم ثم يمشون. فهم وصلوا إلى عرفة في الليل. هل حجهم صحيح؟ نعم حجهم صحيح. طيب السؤال اللي بعده. من طلع فجر يوم النحر ولم يأتي عرفة ويجب عليه؟ تركت فراغ بكم تكملونه، يلا كملوا كل واحد الحالة. ها حتكمله؟ ايش كتبت؟ من طلع فجر يوم النحر ولم يأتي عرفة ويجب عليه ايش؟ يتحلل بعمرة. أحسنت. فقد فاته الحج إجماعا ويجب عليه عمرة. طيب خلونا نرجع إلى فعل النبي صلى الله عليه وآله وسلم. النبي صلى الله عليه وآله وسلم أتى إلى نمرة. حدود نمرة والله ما أعرفها صراحة، أتوقع أنها قبل وادي عرنة، منطقة هناك قبل وادي عرنة، فين بالضبط ما أدري. هم يقولون عند المأزمين، لكن أين المأزمان الآن؟ على كل حال قبل وادي عرنة النبي صلى الله عليه وسلم، أو في وادي عرنة النبي صلى الله عليه وسلم نزل هناك وبقي خارج عرفة حتى زالت الشمس، ما دخل عرفة، وقام ووقف على ناقته وخطب الناس الخطبة المشهورة، خطبة الوداع، جزاك الله خير، خطبة الوداع المعروفة. وطبعا أصل أصول الإسلام في القضايا السياسية والاجتماعية والاقتصادية والعقدية كلها أسسها في هذه الخطبة. خطبة مهم جدا النظر فيها وتأملها والخطبة بها للناس، خاصة الجمعة الجاية حاولوا تخطبون بخطبة عرفة وشرحها للناس. النبي صلى الله عليه وآله وسلم خطب بهذه الخطبة، ثم أذن بلال، ثم أقام فصلى الظهر، ثم أقام فصلى العصر، ثم ركب ناقته ودخل عرفة. شفتوا متى دخلها؟ يمكن 1:30 2 في هذه الحدود، واتجه مباشرة. طبعا فين صلى؟ شفتوا مسجد نمرة؟ أي نعم، في مكان الإمام، وهذا خارج عرفة ما هو داخل عرفة. ثم دخل فتوجه إلى الجبل، فجعل الجبل بينه وبين القبلة عند الصخرات. وأنا أذكر هذه الصخرات الآن شالوها، حطوا أسفلت وكذا، كانت في صخرات كبار، يعني كبر للصخرة حتى يمكن أكبر من الباب، أكثر مثل هذه الفتحة، كبار مرة الصخرات، كبار جدا. حتى أتيت إليها طبعا في غير الحج، ولا أيام الحج ما تستطيع، أتيت إليها أتتبعها في غير الحج. وكان القبلة الجبل، الصخرات الجبل الكعبة. فوقف النبي صلى الله عليه وسلم ورفع يديه يدعو كاستطعام المسكين كما يقول ابن عباس. وكان في يده ليش؟ خطام الناقة، فأثناه يدعو صلى الله عليه وسلم سقط الخطام، فكان يدعو بيد واحدة ويأخذ الخطام بالثانية. واستمر صلى الله عليه وآله وسلم يدعو من الساعة يعني خلينا نقول 2 ونص 3 يمكن إلى غربت الشمس. وحجته صلى الله عليه وسلم كانت في الصيف، النهار كان طويل، فاستمر يدعو ساعات ودعا دعاء طويلا جدا جدا. ولذلك
اللي يحج منكم ركز على قضية أن تهيئ نفسك، تنام ثم تتغدى، يعني تحاول أنك تهيئ نفسك، لا تكون مرهق وأنت تدعو. سبحان الله، اللي يحج ويتعب نفسه ما يجد متعة الحج ولا يجد أنه يعطي العبادة حقها. ليه؟ جمعوا حاجاتكم كلها وروحوا هناك في عرفة قلوها وأبشروا. إذا تمتعت بالدعاء جاءت الإجابة. أكثر من الدعاء، ورتب دعائك بطريقة معينة بحيث أنك تدعو لكل شيء، لنفسك ولأهلك ولوالديك ولإخوانك ولجماعتك ولمن أوصاك ولبلدك ولأمتك لا تخلي شيء، أمور الدنيا أمور الآخرة أمور القبر. فتستطيع أنك ترتب دعائك وتطيل الدعاء جدا. ومتعة الحج كلها في هذا العصر. نزول الله عز وجل السماء الدنيا، يباهي بنا الملائكة، بعد ذلك الجموع هذه الغفيرة كلها تدعو، المنطقة منطقة رحمة، ارفع يديك وادعو. حتى كان أحد السلف أظن سفيان بن عيينة بقي 70 سنة كل سنة يدعو يا رب وفقني للحج السنة القادمة. وبعدين قال والله يا رب إني استحيت أدعوك كل سنة إنك توفقني للحج السنة القادمة، أما هذه السنة ما بدعو. فمات في تلك السنة عمره 70 سنة أو حضر 70 حجة. أكثر من الدعاء الدعاء الدعاء، لكن لا تدعو إلا وأنت موقن بالإجابة. فإذا وقنت بالإجابة جاءت على طول. الدعاء راكبا لحديث جابر. طب والله ما عندنا إبل نركب عليها حتى نطبق الحديث، نركب في السيارة. إذا ما فيه شوف المكان اللي يناسب جسمك وارفع يدك وادعو. كان أكثر ما يدعو النبي صلى الله عليه وسلم بالتوحيد، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد بيده الخير وعلى كل شيء قدير. إطالة الدعاء حتى تغرب الشمس. خيل لنفسك وأنت تدعو إن آخر حجة تحجها. تضمن أنك تحج السنة الجاية؟ لا، كأنها آخر حجة بتحجها، وهذه جتك الفرصة اللي عندك فلا تفوت دقيقة. لكن زي ما قلت ريح نفسك من صباحي لين الساعة 1 ولا 2 تحس انك مرتاح وجسمك مرتاح. لكن تخيل انك مرهق وعاقر نفسك وتمشي في الشمس، وشمس عرفة شمس مكة معروفة، ثم مرهق وحالتك حالة وترفع يدك تدعو، شو ولا انت راقد؟ ما يجي. اذكر اعطيكم قصة حصلت لي. يعني حجينا في حملة، عانينا، ما وصلنا مكة ما وصلنا عرفة الا الساعة 12 وبس. دخلنا مع باب الخيمة في عز الشمس والحر والتعب والعرق، ومعنا حملة، كنت أنا مفتي الحملة. أول ما وصلنا قلت اسمعوا، وعلى طول ساعة وصلنا بدأت خطبة عرفة، سمعناها بالراديو، قمنا صلينا الظهر والعصر. بعد ما صلينا قلت اسمعوا ارقدوا، الغداء بيجيكم الساعة 4، ارقدوا الآن. فناموا جميعا. قلت خلوا الدعاء شوية. استيقظوا الساعة 3:30، قالوا الغداء جاهز، تغدوا. الساعة 4 قد انتهوا، بدأوا يدعوني إلى الساعة 6، ساعتين قاعدين يدعون لي في يوم العيد. الله يجزاك خير، والله لو نحن دعونا ونحن تعبانين أن كان قد رقدنا وخلينا الدعاء، لكن خليتنا نرتاح لنا ساعتين صحصحنا مع الدعاء، مهم جدا ولو ساعة. إطالة الدعاء تغرب الشمس، إطالة الدعاء حتى غروب الشمس، لذلك قبل غروب الشمس بربع ساعة هذه لحظة حرجة. بعضنا يقول يا ولد أنا أردت بالمزدلفة، أنا أبغى ننطلق المزدلفة. يا رجال حتى لو رحت على رجلك فايق في الليل وبرد، بتعب؟ ما بتعب، تعب في الشمس. فأهم شيء الربع ساعة دي اللي قبل غروب الشمس. لا يهتم بالوقوف على جبل عرفة، لا يهمك الوقوف على جبل عرفة، ما بلازم. وقفت ها هنا وعرفة كلها موقف. لذلك بعض الناس يذهب هناك ويعلق الخرق ويربط ويأخذ حجر ويأخذ الطين يتقرب بجبل لا عرفة، ويسموه بعضهم جبل الرحمة وبعضهم يسميه جبل إلال. نعم. يكثر التضرع والخشوع والتذلل والخضوع وإظهار الضعف ويلح في الدعاء. وأنا ما أريد أن أتكلم عن الجوانب التربوية في هذا اكتفاء بمعرفتكم بذلك. وأن يكون مفطرا. النبي صلى الله عليه وسلم أفطر. ومن باب الفائدة لم أجد أن النبي صلى الله عليه وسلم أكل إلا في موضعين فقط، يعني معنى ما أكل الباقي إلا يأكل، بس ما هي معروفة. دليل على أن النبي صلى الله عليه وسلم نادر ما يأكل. ترى كثرة الأكل من الحاج غلط. خفف من الأكل وابعد عن الدسم والأشياء اللي تسبب لك مشاكل.
أكل خفيف، أكل نظيف يريح بطنك، تستطيع ما كل شوية أنت صفصيرة عند الدورات المياه كرم الله الجميع، كل شوية تصفصيرة. لا لا لا، ريح نفسك، خفف في أكلك، خفف في شربك. وهذا المطلوب من الحاج، لذلك الحاج الشعث التفل، والله يحب الحجاج أن يأتوه شعثا غبرا ضاحين. دليل على ماذا؟ على أن الإنسان يعني يتقشف قليلا ويتزهد في الحج. يجيك يأكل شوية، لو والله مشاكل في بطنه، مشكلة. النبي صلى الله عليه وسلم ورد عنه أنه شرب لبنا في ضحى يوم عرفة، وأكل من البدن يوم إيش؟ يوم العيد. لكن في باقي الحديث ما وجدت. فدليل على النبي صلى الله عليه وسلم يأكل، بس يقلل من الأكل ولا يحرص عليه كثيرا. فلا تجعل همك تأتون في الحملات قال أنا دافع 12,000، أنا دافع 15,000، 20,000، والله لازم أخرجها من ظهورهم، ويقعد يكثر في الأكل. يأكل تفاح، موز، عنب، بيبسي، جاء سكريم، هذه حقة القهوة، يعني شيء يضحك والله. أنت قاعد تتفرج في الناس وكل يأكل، بس شغالين يأكلون. ليه؟ قال أبغى أخرجها من ظهورهم. أحد له سؤال في عرفة؟ أيوة شيخ. شيخنا من طلع في يوم النحر ولم يأتي عرفة، ولا يجب عليه فاته الحج أن يجعلها عمرة، هل عليه ثمن؟ عليه هدي، عليه هدي. نعم، أصلا الهدي في العمرة سنة بالإجماع. نعم. ها؟ لا، ما تشترط. شيخ سؤال قليل يقول عليه هدي كون فاتها الحج. كيف؟ عليه هدي كون فاتها الحج وفاتها. لا، لأنه اعتمر وفاته الحج، كلها ثنتين، يعتمر وفاته الحج. نعم، هذا اللي يظهر. ها؟ فاته الحج إجماعا ويجب عليه عمرة بالإجماع. أيوة أنت. إذا وقف قبل طلوع الشمس وبعد طلوع الشمس، وخرج من عرفة قبل الزوال، حتى الحنابلة يقولون حجه باطل. ننتقل الآن إلى أحكام مزدلفة. ها؟ إيش؟ أذن. طيب. يا الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدًا رسول الله، أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله صلى الله عليه وسلم. ما الوقت الأفضل للدفع من عرفات؟ قلنا بعد غياب قرص الشمس مباشرة. كيف يدفع إلى مزدلفة؟ ننظر في الأحاديث. قال أسامة بن زيد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أردفه من عرفات. قلت كيف كان يسير رسول الله صلى الله عليه وسلم حين أفاض من عرفة؟ قال كان يسير العنق. العنق يعني يشد الناقة عنقها أو رأسها حتى يصيب مورك رحله، يعني بشويش يعني. فإذا وجد فجوة النص. وعن الفضل قال كان رديف رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال في عشية عرفة وغداة جمع للناس حين دفعوا عليكم السكينة، وهو كاف ناقته حتى دخل محسرا آخر الحديث. وفي حديث جابر قال وقد شنق للقصواء الزمام حتى إن رأسها ليصيب مورك رحله، ويقول بيده اليمنى أيها الناس السكينة السكينة، كلما أتى حبل من الحبال أرخى لها قليلا حتى تصعد. حديث أنا أسامة. فإذا وجد فجوة النص يعني مشى بسرعة، فكان يراعي الحجاج. ولذلك سمع النبي صلى الله عليه وسلم ضربا للإبل وصوتا، الناس يصيحون يضربون الإبل زي شغل البواري الآن في السيارات، اللي حج منكم في الباصات يعرف هذا. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال لهم السكينة السكينة، يشير بيده هكذا. أنه دفع مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم عرفة فسمع وراءه زجرا شديدا وضربا وصوتا للإبل، فأشار بصوته إليهم فقال أيها الناس عليكم بالسكينة فإن البر ليس بالإضاع. ننتقل الآن إلى حكم المبيت بمزدلفة. الآن وصلوا مزدلفة، فما حكم المبيت بمزدلفة؟ قيل سنة وقيل ركن وقيل والأظهر أنه واجب. واجب يجبر بدم، لكن أنه يكون الحج باطل لا. الدليل فعل النبي صلى الله عليه وسلم وقوله فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام. طيب كيف صلى النبي صلى الله عليه وسلم المغرب والعشاء؟ انتبهوا معي. لما وصل النبي صلى الله عليه وآله وسلم، طبعا النبي صلى الله عليه وآله وسلم في الطريق معه أسامة، في الطريق نزل في الشعب فبال وتوضأ، ثم انطلق فوصل إلى منى إلى مزدلفة فتوضأ مرة أخرى، ولذلك يجوز الوضوء على الوضوء لهذا الحديث. فوصل مرة أخرى إلى مزدلفة فتوضأ النبي صلى الله عليه وسلم، ثم أمر بلالا فأذن، ثم أقام فصلى المغرب، ثم أنزل الذي على على الناقة، يعني مثل ما تقول أغراضهم أدواتهم نزلوها وفرشوا. هذا ما المفروض نفعله دائما إذا جيت في الحج، تنزل على مزدلفة أول شيء تصلي المغرب، وبعدين تروح ترتب أغراضك، ترتب عفشك، ترتب أكلك، وبعدين ترجع تصلي العشاء كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم. طبعا صلاها جمعا وقصرا ولم يسبح بينهما. هل يوتر تلك الليلة؟ هل يقوم الليل في تلك الليلة؟ رجل قوام لليل كل ليلة يقوم، لا نقول في تلك الليلة لا تقوم، نعم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كما في حديث جابر صحيح مسلم اضطجع حتى أصبح. لكن هل يوتر؟ الذي يظهر الله أعلم، وهذا ما رجح الشيخ ابن عثيمين في شرح الممتع أنه يوتر، وإن كان بعض المذاهب يقولون لا يوتر. لماذا؟ لأن جابر قال اضطجع حتى أصبح، يعني ما أوتر. لكن احتمال أن جابر نام في هذه الفترة، فالنبي صلى الله عليه وسلم أوتر في هذه الفترة. والدليل أيوة لما دفع النساء، لما قام النبي صلى الله عليه وسلم ودفع النساء، إن كان جابر غالب الظن أنه نايم. طيب ما القدر الذي يكفي للنزول بالمزدلفة؟ لذلك الأفضل أن أوتر في مزدلفة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم ما كان يترك الوتر لا حضرا ولا سفرا. ما القدر الذي يكفي للنزول بالمزدلفة؟ هل ساعة، ساعتين، 3؟ نقول لا، إلى نصف الليل. وصلت الساعة 7 بعد نصف الليل امش، أو بعد غياب القمر، فيها خلاف، فيها قولان. آسف لا هذاك الضعفة، أنا استعجلت، آسف. نرجع. ما القدر الذي يكفي للنزول بمزدلفة؟ المذهب إلى نصف الليل، يعني أنت قوي أنت ضعيف امش،
وقيل للفجر، والصواب يصلي الفجر في مزدلفة. والدليل قال النبي صلى الله عليه وسلم: من شهد صلاتنا هذه، في حديث عروة مضرس الطائي، وقد وقف بعرفة قبل ذلك ليلا أو نهارا فقد تم حجه وقضى تفاته. وفعل النبي صلى الله عليه وسلم. طبعا الضعفة أجلوهم شوي بيجون. طيب في الليل بعد ما يصلي المغرب يصلي العشاء ينام حتى الفجر، ثم يصلي الفجر في غير وقتها، يعني في بداية وقتها. أول ما يأذن تصلي ركعتي السنة، تصلي الفريضة، ثم تقف في مزدلفة وترفع يديك وتدعو. هذه رأيتها سنة مندثرة في مكة في الحج. عامة الحجاج ايش يسوون؟ يصلون الصبح على طول يمشون. قليل من الحجاج الذي يبقى يدعو. أيضا الضعفاء يمشون الساعة 2 مثلا، قررت الحملة أنهم يمشون 2 على طول، يلا امشوا، يلا لفوا أغراضهم ومشوا. غلط، وقف وادعو. فإن الضعفاء ذهبوا إلى جمع إلى المشعر الحرام. المشعر الحرام جنب المسجد الآن، المسجد اللي في مزدلفة شرق منه. وقفوا هناك ودعوا طويلا ثم نزلوا إلى منى. هذا للضعفاء. أما استعجال الضعفاء ولا يدعون هذه من السنة المندثرة. إذن السنة الأولى تقديم صلاة الفجر، حديث ابن مسعود النبي صلى الله عليه وسلم صلى الفجر يومئذ قبل ميقاتها، قبل ميقاتها المتعودين، ما هو قبل يذ الفجر، بعد أذان الفجر. الثاني قصد المشعر الحرام على الراحلة، إذا استطعت أن تقف شرق المسجد. طبعا هذا المسجد وهذا اللي شرقه بالضبط هذه منطقة المشعر. كان في جبل هناك بعدين هدوه وسفلته المكان. الثالث يستقبل القبلة ويذكر الله ويدعو، يعني يرفع يديه ويدعو كدعائه في عرفة. الرابع الاكثار من التلبية. الخامس يبقى واقفا حتى يسفر جدا، قبل تطلع الشمس ب5 دقائق امش، قبل ما تطلع ب5 دقائق. في منى أمس في منى بعد ما تطلع الشمس، هذه قبل ما تطلع الشمس، يعني 5 دقائق 10 دقائق امش. هذا ما يتعلق بمزدلفة. أعمال يوم النحر. الأول، ما حكم تقديم الضعفاء إلى منى قبل طلوع الفجر؟ لا يوجد خلاف بين العلماء في جواز تقديم الضعفاء، لكن متى يكون الدفع؟ طبعا المغني يقول، صاحب المغني يقول لا نعلم خلافا في تقديم الضعفاء. المذهب بعد منتصف الليل، وهناك قول ثاني بعد غياب القمر. طبعا غياب القمر يغيب الساعة، لو زي ذا الأيام يغيب الساعة 2:30، يغيب القمر 2:30، يعني قبل ذا الفجر بكم؟ ساعة ونص، ساعتين بس. لكن بعد منتصف الليل لا، تمشي 11:30 أو 12، في فرق. المذهب بعد منتصف الليل. والدليل قال سالم: كان عبد الله بن عمر يقدم ضعفة أهله فيقفون عند المشعر الحرام بالمزدلفة بليل فيذكرون الله ما بدا لهم، ثم يرجعون قبل أن يقف الإمام وقبل أن يدفع، فمنهم من يقدم منى لصلاة الفجر ومنهم من يقدم بعد ذلك. شفت الضعفة يذهبون المشعر الحرام يدعون، لذلك لا تستعجل الضعفة. أول شيء أكثر من الذكر والدعاء. فإذا قدموا رموا الجمرة. حديث عائشة: نزلنا المزدلفة فاستأذنت النبي صلى الله عليه وسلم سودة أن تدفع قبل حطمة الناس، وكانت امرأة بطيئة فأذن لها فدفعت قبل حطمة الناس، وقمنا حتى أصبحنا نحن ثم دفعنا بدفعه، فلا نكون استأذنت رسول الله صلى الله عليه وسلم كما استأذنت سودة أحب إلي من مفروح به. رواه البخاري. القول الثاني بعد غياب القمر، لأنه ما ذكر هناك إلا الليل، فالعلماء ماذا قالوا؟ قالوا إذن منتصف الليل، قسموه نصفين. قيل بعد غياب القمر لحديث عبد الله مولى أسماء عن أسماء. طبعا هذا ليس في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، في زمن أسماء، وقد أصبحت عجوز أسماء، أنها نزلت ليلة جمع عند المزدلفة فقامت تصلي فصلت ساعة، ثم قالت: يا بني هل غاب القمر؟ قلت: لا. فصلت ساعة ثم قالت: هل غاب القمر؟ قلت: نعم. قالت: فارتحلنا ومضينا حتى رمت الجمرة، ثم رجعت فصلت الصبح في منزلها، راحت إلى جمرة العقبة، رمت ورجعت مرة ثانية إلى سكنها.
فقلت لها: يا هنتاه، ما أرانا إلا قد غلسنا. فقالت: يا بني، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أذن للظعن. متفق عليه. يعني أن هذا الفعل بإذن من؟ النبي صلى الله عليه وسلم، فحددت غياب القمر. الراجح والله أعلم أنه بعد غياب القمر، وهو الأحوط. ولو مشى إنسان بعد منتصف الليل وهو يرى بهذا فلا إشكال، ما عندنا مشكلة، الأمر ساعة، ترى الأمر فيها واسع. من أي مكان يؤخذ حصى الجمار؟ هل يؤخذ من مزدلفة أو من الطريق أو من منى أو من عند الجمرة؟ منين يؤخذ؟ ليس هناك مكان فيه تحديد. النبي صلى الله عليه وسلم كان معه الفضل بن عباس، فقال: انزل فالقط لي. فنزل فلقط له حصيات، فقال: بمثل هذا فرموا، مثل حصى الخذف. من أين لقط له؟ احتمال أنه من مزدلفة، هذا الاحتمال الأكبر. على كل حال، ما دام ليس هناك سنة في هذه المسألة فمن أي مكان ألقط، لكن نصيحتي أنا لكم: ألقط من مزدلفة، لأنك ستذهب إلى منى كل أسفلت، منين تلقط؟ ما في. فهمتوا معي؟ لو ذهبت إلى منى تجلس تشحث الحجاج من حبتين حبتين أن تكمل حق حصياتك، ما يصلح كذا، لا تسوونها. ألقط من مزدلفة، مزدلفة مليانة وموجودة، ويأتون بخرسان ويرمونه هناك، فأنت القط 70 كلها من مزدلفة مرة واحدة وريح راسك. لكن هل تعتبر هذا سنة؟ لا. ما حكم رمي الجمرات؟ طبعا واجب من واجبات الحج، وليس ركنا ولا سنة، لفعله صلى الله عليه وسلم. المسألة التي تليها: ما شروط الرمي؟ أن يكون المرمي به حصى، فلا يصح الرمي بالرمل ولا الطين ولا الملح ولا الزجاج ولا الأعواد الخشب، يأتي بالزجاج ولا يأتي بعواد خشب ولا يأتي بأشياء، لا، لازم حصى، اسمنت، أحيانا كسر اسمنت، لا بد أن يكون حصى، لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: بمثل هذا فرموا، معناه ما يجوز غيره. أن يكون حجمها أكبر من الحمص وندون البندق. بعض الناس يبغى يفقع رأس الشيطان فيأخذ مثل هذه، لا يا أخي. طيب احنا ما نعرف البندق والحمص مثلا، يعني دينا ما يعرف الحمص والبندق، مثل بعر الغنم. عرفت الآن؟ من الذي قال مثل بعر الغنم؟ ابن عمر رضي الله عنه قال: مثل بعر الغنم. الشرط الثالث: أن يكون الرمي مقصودا، يعني له نية في فعله. لكن لو أجاء يرمي واحد: يا فلان، ما سمع له فرماه بالحصى عشان يجي، هل يعتبرها هذه الحبة؟ رمى واحد عشان يجي فسقطت في الحوض، تعتبر؟ لا. الشرط الرابع: وقوع الحصى في الجمرة. طبعا قديما ما كان في شيء، كان فيه منطقة هكذا زي هذه، منطقة أرض عادية، ثم صنعوا الشاخص متأخر في أجيال قديمة، لكنه متأخر، كانوا يرمون على طول على الأرض، ما في شيء، فصنعوا الشاخص وحطوا عليه دائرة، يمكن تشوفونها في الصور القديمة. وأنا أدركت هذا في حجتي، حجتها عام 1400 أظن 4 أو 5، أظن 5، 1405، وكان الحوض بهذا الشكل، دائرة وداخلها شاخص، ونرمي الشاخص وتسقط في الدائرة، بس موجودة في الصور القديمة لمنى. ثم صنعوا كبري واحد وحطوه في حفرة وصنعوها تحت، وجلسنا على هذا سنوات حتى غيروه في الموجود الآن. المسألة التي تليها: أن يغلب على الظن وقوع الحصى في المرمى. أما في هذا الزمن فالحصى تقع المرمى، أما في الأزمنة القديمة لا، لأن أحيانا ما تقع. السادس: تفريق الرميات. كيف؟ في يدك 7 حصيات، بسم الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، فتفرق الرميات وتكبر معها، ما تشيلها كل شيء مرة واحدة وترميها. بعض الناس من شدة الزحام، كنا نجده زمان، من شدة الزحام وشاف النبي يموت، رمى 7 وضرب الباب، هذه كلها تعتبر واحدة. السابع: أن يرمي في الجمرة الواحدة ب7 حصيات لا تزيد ولا تنقص. ترى هذا يحصل لكم، انتبهوا يا من لم يحج وسيحج،
يجي في نفسك يا ولد تشيل لك 9 حبات احتياط 2 لأن يمكن تطيح منك، وترمي 7 وبعدين تقول يلا، لا ما يجوز. فهمتوا معي؟ ما يجوز. يرميها ولا يسقطها، ما يسوي كذا. فهمتوا؟ ما يعمل هكذا، لا بد أن إيش؟ يرميها رميا. ها؟ إذا كان عنده وسوسة لا، يبني على أكثر، وأما إذا كان سليم معافى فيبني على أقل. يكبر مع كل حصاة، وهذا سنة. أما الترتيب فشرط في الجمرات الثلاث، حيث يبدأ بالصغرى ثم الوسطى ثم الكبرى. لكن لو بدأ بالوسطى ثم رجع للصغرى ما ينفع، لا بد الصغرى ثم الوسطى ثم الكبرى. لذلك لو رمى الوسطى ثم الكبرى ثم الصغرى ايش نقول له؟ وجانا في الخيمة وقال أنا سويت كذا وكذا، يعيد الوسطى والكبرى. أحسنت. وإذا رمى الكبرى ثم رجع للصغرى الوسطى يبقى عليه الكبرى. هل يرمي بحصى قد رمي به؟ هذه مشايخ من المسائل التي فيها نقاش في المذاهب داخل في كتب الفقه. فبعض المذاهب تقول أن أي حصى قد رمي به لا ترمي به. ليه؟ يمكنك أنت رميت ب4 باقي 3 يا ولد، تروح تأخذ من طرف الحوض، قد رمي بها، تأخذ من طرف الحوض وترمي. فنقول في هذه الحالة المذهب يقول لا، ما يصح. لماذا؟ قالوا لأن هذه الحجارة قد استعملت في عبادة فلا تستعمل في عبادة أخرى مثل الماء المستعمل. على كل حال يظهر الله أعلم أنه يجوز استعمالها مرة أخرى في نفس العبادة، وليس هناك دليل. هذا إذا سلمنا الماء المستعمل أنه ما يتوضأ، صح؟ فنحن لا نسلم لا بهذه ولا بهذه. طيب، مسألة التي تليها الصلاة. دقيقة نستثمرها. ما أول الوقت الذي يجوز فيه رمي جمرة العقبة يوم النحر؟ أعطيكم الجواب الخلاصة. خرجت من مزدلفة وجاز لك الخروج من مزدلفة، أول ما تصل منها ارم. فهمتوا معي؟ ما دامك خرجت من مزدلفة ودخلت منها، أول عمل تقوم به ترمي. أما تنتظر حتى تطلع الشمس أو حتى يطلع الفجر لا. فمن كان مذهبه أنه يخرج من مزدلفة بعد منتصف الليل يبدأ رمي الجمرة بعد منتصف الليل، ومن كان مذهبه بعد غياب القمر يبدأ رمي الجمرة بعد غياب القمر. وضحت؟ ومن كان لا يجوز له أن يرمي إلا بعد طلوع الفجر فلا يرمي إلا بعد طلوع الفجر. آخر مسألة ونقف عندها ونكمل إن شاء الله بعد الصلاة المجلس السادس. ما آخر وقت الرمي لجمرة العقبة يوم النحر؟ ورد حديث رميت بعدما أمسيت، فقال النبي صلى الله عليه وسلم ارمي ولا حرج. وفيها خلاف، هل هو قبل غروب الشمس؟ والله بصراحة الأحوط، هذا الكلام أنا كتبته قديما، لكن بدا لي أن الأحوط الإنسان لا تغرب الشمس وقد رميت جمرة العقبة، لابد، لأنها نهار ذلك اليوم، والمساء المقصود بعد الزوال. فحاول أنك ترمي قبل غروب الشمس. لكن لو احتجت واضطررت إلى التأخر حتى الليل يجوز لك الرمي حتى طلوع الفجر. النسك الثاني النحر أو الذبح، هذا نكمله في المجلس الأخير السادس بإذن الله عز وجل بعد الصلاة. كما قلت لكم سيتم تسجيل الأسماء لمن حضر معنا بإذن الله عز وجل. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.